بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بسم الله الرحمن الرحيم سبحان المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ما شاء الله نعرة تكبير أثبت القرآن الله تقرأ طول الليل إن شاء الله نحن نستمع. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله تلاوة بصوت لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم
شاء الله أحسنت كذلك الأداء والله ما شاء الله. نعم نعم نعم. سبحان الله سبحان الله. لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. اللهم زد فزد. زادك الله نورا وجمالا. لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب أحسنت. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. الله الله أعطاك رسول. سلم الوقار. سلم ما شاء الله. سلم. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. الله تلعب في الأصوات. الله تفسر القرآن بأصوات. سبحان الله سبحان الله. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا
قضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد والله أحسنت كذلك. ثم رددنا لكم الكرة عليهم ثم رددنا لكم الكرة عليهم والله جميل ما شاء الله. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وجعلناكم أكثر نفيرا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين نعم يا شيخ إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها
فإذا وليدبروا ما علوا تتبيرا بسم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما قرآن ما شاء الله أحسنت كذلك نعم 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 إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى صدق الله العظيم माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। हमारे मिस्र से तशरीफ़ लाए हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब कारी सलाह सुलेमान हफ़िज़हुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम إذا جاء نصر الله والفتح
فاستغفره إنه كان توابا صدق الله माशाअल्लाह हमारे मिस्र से